قلنا من قبل ان لما نقسم محور الصادات على محور السينات راح يعطينا الميل، وميل الفي تي هو التسارع، وميل الدي تي هو السرعة. لكن ماذا لو ضربنا المحاور ببعضها البعض؟ يعني ماذا لو ضربنا المحور الصادي بالمحور السيني أو العكس؟ لأن الضرب عملية إبدالية، فما يفرق إذا ضربت الصادي أول أو السيني أول، لكن القسمة عملية مو إبدالية. فلنفرض أن المنحنى وبهالشكل هذا، وأن على المحور الصادي هي السرعة وليست المسافة. إذن راح نحط احنا السرعة على المحور الصادي، ناخذ المحور الصادي نضربه بالمحور السيني. تذكر المثلث اللي عندك اللي انت حافظه، الفي والتي تحت اما الدي فوق. الحين اذا انت حطيت الفي والتي يعني انت شطبتهم، فايش راح يعطيك؟ راح يعطيني الدي. فاذا في عمليه الضرب لما اضرب بالمحاور ببعضها البعض راح يعطيني المسافه، وهي نفسها المساحه تحت المنحنى. شنو يعني المساحه تحت المنحنى؟ اللي هي المنطقه اللي انا قاعد اظللها الحين، هذه هي المساحة تحت المنحنى، وهذه المساحة تحت المنحنى هي المسافة. فلنفرض أنك أنت نسيت المثلث، هل في طريقة أعرف ماذا تمثل المساحة تحت المنحنى؟ أقدر أعوض بالوحدات. وحدة الفي الوحدة الدولية اللي هي متر على الثانية، ضرب الوحدة الدولية للتي اللي هي الثواني، ايش راح يعطيني؟ لاحظ ان هذه بالمقام وهذه في البسط، وبالتالي راح يلغون بعضهم البعض، فهذه تروح مع هذه، فيتبقى عندي المتر. فلما اكتب الام على الاس بهالطريقه هذه نفسها الطريقه هذه، لو تلاحظ ان الاس موجوده في البسط وتروح مع الاس الموجوده في المقام ويتبقى عندي المتر. ما هو المتغير اللي وحدته متر؟ اللي وحدته الدوليه متر، ما في غيرها هي المسافه. فاذا المساحه تحت المنحنى للفي تي تعطيك المسافه، وبالتالي راح يعطينا المسافه اللي راح يقطعها الجسم. قوانين المساحه اللي لازم اعرفها، اول شيء مساحه المستطيل. عشان أوجد مساحة المستطيل اللي يكون بهالشكل هذا، هي الطول ضرب العرض. زين، إذا كان عندي مثلث، المثلث هذا قائم، شنو هي مساحته؟ نص القاعدة اللي هي B بالارتفاع اللي هو H من كلمة هايت. المربع قانونه نفس المستطيل، تقدر تقول الطول ضرب العرض L ضرب W، لكن المربع في شغلة ان الطول هو نفس العرض، فتقدر تشيل الW وتعوض عنها بL، فتقدر تقول انه عبارة عن L ضرب L، فL تربيع. احنا لما نضرب نجمع الأسس، هذا أسة واحد وهذا أسة واحد. ففي حالة المربع ممكن يعطيك ضلع واحد من الأضلاع، وما يحتاج انه يعطيك ضلعين مثل المستطيل، لأن كل الأضلاع متساوية، وبالتالي راح تاخذ هذا الضلع وتربعه عشان يعطيك مساحة المربع. إذا كنت تقود دراجتك لمدة 20 ثانية بسرعة ثابتة مقدارها 10 متر على الثانية، احسب المسافة. احنا قلنا لما نضرب المحاور بعضها ببعض راح تعطيك المسافة. إذا تبي الدليل عوض بالوحدات، راح تشوف ان الثانية تروح مع الثانية، وقع عندي المتر، وشنو الشيء اللي وحدته متر اللي هو المسافة. وبالتالي أول خطوة راح نسويها اللي هي ننزل خط لعند 20، وبعدها نظلل المساحة عشان يطلع وياي الشكل. فنلاحظ أن الشكل هو شكل مستطيل، هذا هو الطول وهذا هو العرض. فراح نقول أن المساحة هي الطول ضرب العرض، الطول 20 ضرب العرض اللي هو 10، راح يعطيني 200 متر. إذن هذه هي المسافة اللي قطعها هذا الشخص. افترض أنك انطلقت إلى أسفل منحدر حاد للتزلج، وكانت سرعتك الابتدائية 0 متر على الثانية، وبعد 10 ثواني أصبحت تتزلج بسرعة 30 متر على الثانية. أول شيء راح نسوي إن راح نروح عند النقطة النهائية وننزل خط
عشان نشوف الشكل اللي راح يطلع وياي. شغلة ثانية، راح نظلل هذه المنطقة، المساحة اللي تحت المنحنى تمثل المسافة. تقدر تتأكد من هذا، سوي المثلث اللي انت حافظه، الفي والتي تحت وهم موجودين على المحاور، فراح نغطيهم، راح تعطيك اللي فوق اللي هي الدي. فإذن راح نقول المساحة اللي هي نفسها الدي المسافة. لاحظوا ان الشكل مثلث، فراح نستخدم قانون المثلث، نص القاعدة بالارتفاع. هذا هو الارتفاع، هذه هي القاعدة. فإذن المسافة نص البي 10 اللي هي القاعدة، أما الارتفاع 30، 150 متر. وضح بالتمثيل البياني للسرعة والزمن الحركات الآتية. أول شيء، سيارة تتسارع بانتظام من السكون لمدة 5 ثواني، ثم تتحرك بسرعة ثابتة 6 متر على الثانية لمدة 5 ثواني. رقم 2، ظلل المساحة تحت المنحنى الذي رسمته والتي تبين المسافة التي قطعتها السيارة في 10 ثواني واحسبها. فإذن أول شيء راح أسويه إني أحط محور واي أو محور الصادي، محور اكس او المحور السيني. على محور الصادي دائما السرعه، وقايل لنا الوحده متر على الثانيه، اما التي وحدتها ثواني، وهذا اللي يذكره بالسؤال. الميل هو فرق الصادات على فرق السينات، في هذه الحالة راح يعطينا التسارع. فمتى يكون التسارع ثابت؟ يكون التسارع ثابت لما يكون الميل ثابت، فلازم يكون المنحنى أول شيء بهالطريقة هذه. فإذا قال لي إن السيارة تتسارع بانتظام، يعني راح يكون لها ميل منتظم، والمدة 5 ثواني. راح أنزل للمحور السيني اللي هو محور تي، وأحط عند نهاية هذا الخط 5، هني 5. تقدر تنزل خط عشان تتأكد بنفسك، لما تنزل خط راح تشوف انه يلتقي عند 5. بعدها السيارة راح تتحرك بسرعة ثابتة، والسرعة ثابتة يعني ما في ميل. وشنو الخط اللي هو ليس له ميل؟ دائما الخط الأفقي ليس له ميل. فإذن المرحلة الثانية من الرحلة راح تكون بهالطريقة هذه. والسرعة قال لي ان هي 6 متر على الثانية، ومحور السرعة اللي هو المحور الصادي، فراح نصعد تقريبا. تقدر ترسم خط متقطع عشان تعرف وين يلتقي، فراح يلتقي هني 6. لكن انتبه، قال لي راح يتحرك بسرعة ثابتة 6 متر على الثانية لمدة 5 ثواني أخرى. يعني لا تقول لي هني 5 على طول، خطأ. فلاحظ أن المرحلة الأولى من الرحلة استغرقت 5 دقائق، أو عفوا 5 ثواني، وبالتالي راح أزيد على 5 هذه 5، يعني راح تكون 10. ونزل خط عشان تتأكد وين يلتقي. خلصنا من الجزء الأول، خلينا نروح على الجزء الثاني. نظلل الأشكال هذه. فلو تلاحظ طلع عندي شكل مثلث وشكل مستطيل، لكن هو يبي المسافة اللي قطعتها خلال 10 ثواني. لو قايل لي أبي المسافة اللي قطعتها خلال 5 ثواني، راح أوقف لهني، فتكون مساحة المثلث فقط، ونستبعد مساحة المستطيل. لكن لأنه يبي المساحة كلها، فراح نجمع الاثنين، راح نحسبهم بعدين راح نجمع الاثنين. فإذا المساحة الأولى اللي هي راح تكون مساحة المثلث، هذه المساحة الأولى. قانون المثلث نص القاعدة الارتفاع. وعلى فكرة المساحة هي نفسها المسافة، لأن قلنا لما نضرب المحاور بعضهم البعض راح يعطوني المسافة. نص البي اللي هي على محور السينات، ومحور السينات اللي هو على فكرة التي، يعني تقدر تعوض فيها بهالطريقة هذه. والاتش اللي هو الحركة على المحور الصادي اللي هو الفي. فنص التي في المرحلة الأولى استغرقت 5 ثواني، والارتفاع 6، راح يعطينا 15 متر. إذن هذه الدي 1. الدي 2 هي نفسها المساحة تحت المنحنى لكن للمستطيل. المستطيل يعني الطول ضرب العرض، تقدر تعوض فيها بهالطريقة. الطول اللي هو هذا اللي هو يمثل محور السينات، تي ضرب العرض اللي هو محور الصادات اللي هو الفي. فانتبه من هالنقطة الخطيرة هذه، المسافة هذه مو 10، هذه 10 ناقص 5، يعني 5، لأنك أنت ما بديت من الأصل، ما بديت من هالنقطة هذه. فإذا راح نعوض عن التي ب5، أما الفي ارتفاع هذا كله
اللي هو 6. فإذا هذا راح يعطيني 30 متر. انتبه هني ما خلصت المسألة، لازم تجمع المساحة الأولى والمساحة الثانية. فإذا راح نقول الدي توتال وهي نفسها المساحة الكلية، راح نجمع الدي 1 زائد الدي 2. الدي توتال الدي 1 15، دي 2 30. فهذا راح يعطيني 45 متر. احسب المسافة دي يقطعها قطار في 60 ثانية مستعينا بالتمثيل البياني. أول خطوة أشوف مفاصل المنحنى وأنزل نقاط عليها عشان أشوف الأشكال اللي راح تطلع لي. فأول شكل هو مستطيل، هذا هو الطول، وهذا هو العرض، والمساحة هذه هي المساحة تحت المنحنى اللي راح تعطيك الدي 1. أما المساحة هذه، انتبه، المساحة هذه لما تسويها بهالشكل تلاحظ أن الشكل هذا غير منتظم، يعني معناته أنه لازم أقسمه زيادة. فأول شيء راح أطالعه اللي هو مفاصل المنحنى اللي هي هني وهني وهني. لما أمد خط بهالطريقة هذه من هني إلى هني، ألاحظ أني قسمت المنحنى إلى مثلث ومستطيل، مستطيلين تحت مثلث فوق. فإذن في عندنا 3 مساحات و3 مسافات وليست مساحتين. فهذه الدي 1 وهذه تقدر تسميها الدي 2 وهذه الدي 3. إذن خلونا نجيب واحدة بعدين نجمعهم. فالاريا نمبر 1 هي نفسها دي 1 اللي هي المستطيل هذا، فراح يكون الطول ضرب العرض، الطول اللي هو المحور السيني والعرض اللي هو المحور الصادي. فتقدر تعوض ان ال A1 T في هذه الحالة 20، والعرض اللي هو ال V في هذه الحالة 6. 20 ضرب 6 يعني 120 متر. هذه هي المساحة الأولى، فهذه خلصناها. نروح على المساحة الثانية اللي هي نفسها دي 2، هذا المستطيل الثاني. فراح ناخذ الطول والعرض. انتبه ان للمستطيل هذا الطول مو 60، راح نطرح النهائي الابتدائي لان بدايته هني ونهايته هني، فراح يعطيك 40 متر. والعرض نفسه اللي هو 6، فخلونا نعوض اللي هي نفسها في ضرب في. تقدر تعوض بالوحدات عشان تتأكد. 40 اللي هو 40 ثانية، من السرعة 6 متر على الثانية. راح تلاحظ ان الوحدات تلغي بعضها البعض ويعطونك بس امتار، راح يعطينا 240 متر. نروح على المثلث الحين اللي هي المساحة الأخيرة اللي هي نفسها المسافة الأخيرة. قانون المثلث نص القاعدة والارتفاع. فركز هني ان القاعدة اللي هي هذه، اما الارتفاع اللي هو هذا. فالقاعدة هي المحور السيني نص اي، اما الارتفاع هو المحور الصادي، والمحور الصادي هو الفي. فهذا راح يعطينا نص تي. انتبه ان القاعدة مو 60. ليش؟ لانك انت بديت من هني وانتهيت هني، فبدايتك من 20 وانتهائك 60. فنطرح 60 ماينس 20 راح يعطينا 40. والارتفاع ليس 14. ليش؟ لأن أنت ما بديت من الصفر، أنت بديت من عند 6. لاحظ بداية المثلث أنه هو بدأ عند 6، وبالتالي راح نطرح النهائي اللي هو 14 ناقص الابتدائي، هذا راح يعطينا 8. فنعوض فيها كل هذا بالآلة الحاسبة 160 متر. الحين الدي توتال هي الدي 1 زائد الدي 2 زائد الدي 3. الدي توتال الدي 1 طلعناها اللي هي 120، الدي 2 اللي هي 240، دي 3 اللي هي 160. فهذا راح يعطينا 520 متر.
تحركت سيارة لمدة 10 ثواني بسرعة ثابتة 20 متر على الثانية على طول طريق مستقيم. تغير أمامها ضوء إشارة المرور إلى اللون الأحمر، فتناقصت سرعتها بمعدل ثابت تباطؤ، حيث توقفت بعد مرور 8 ثواني. ألف، وضح بتمثيل بياني السرعة والزمن حركة السيارة خلال 18 ثانية كما وصفت. باء، استخدم التمثيل البياني لاستنتاج مقدار تسارع السيارة أثناء تناقص سرعتها. جيم، استخدم التمثيل البياني لاستنتاج المسافة التي قطعتها السيارة خلال 18 ثانية. أول شيء راح نرسم المحاور، المحور الصادي والمحور السيني. المحور الصادي على طول هو المسافة، ومعطيني الوحدة متر على الثانية. أما الزمن الثواني. أول شيء قال لي أن السيارة تحركت بسرعة ثابتة. سرعة ثابتة يعني الميل صفر، يعني ما في ميل، والخط الأفقي هو اللي ميله صفر. فراح نرسم أول شيء المرحلة الأولى من الرحلة اللي هي ميلها صفر. كان هذا لمدة 10 ثواني، فراح ننزل لتحت عند النقطة هذه، النقطة النهائية، ننزل لتحت لمحور السينات ونحط 10. الشغلة الثانية قال لي إن بسرعة ثابتة والسرعة على محور الصادي، يعني هني راح نحط 20. بعدين قال لي إن تناقصت سرعتها يعني المنحنى راح يصير سالب، والمنحنى السالب يكون ميله سالب بالطريقة هذه. فإذا راح ابتدي من هني وراح انزل الى محور السينات. وقال لي ان هي توقفت بعد مرور 8 ثواني، فهني توقفت. انتبهت هني تحط 8، ترى غلط، لان شلون تكون 10 اصغر من 8؟ المفروض ان 10 تكون بعد 8 مو قبلها، فراح ازيد على 10 8 فيصير هني 18. ميل المنحنى في تي يعطيك التسارع، فالميل اللي هو التسارع فرق الصادات على فرق السينات. فرق الصادات انتبه ان يبي الميل اثناء تناقص السرعه بالمرحله الثانيه هذه، فلازم نحط النقاط. اول نقطه هذه نقطه البدايه، هني راح تكون 10 و20. هني السين وهني الصاد، ان احنا بالانجليزي مو بالعربي، لو بالعربي كان عكسنا. الحين انتبه ان هذه 1 وهذه 1. اما هني صاد 2 وسين 2، فهني 18 وما في ارتفاع، يعني الصادات بصفر. فإذن راح نقول ال V2 ناقص ال V1 على ال T2 ناقص ال T1. ال V2 اللي هو المحور الصادي صفر، وال V1 20. ال T2 اللي هي 18، أما ال T1 اللي هي 10. راح تعطيك إجابة سالبة، لأن السالب تابع الرقم الأكبر أو العدد الأكبر. هذا يدل على الإجابة صحيحة، لأن الميل سالب، راح يعطيك سالب 2.5 متر على مربع ثانية. هذا يعني أن التغير في السرعة هو اللي يحدد إشارة التسارع، فالتسارع سالب لأن التغير في السرعة سالبة. أما هني الميل طبعا بصفر. جيم يبي المسافة هي المساحة تحت المنحنى، فهني عندي أنا مستطيل، فنعتبر هذا هو الD1. أما الثاني مثلث، فنعتبر هذا هو الD2. فلازم أحسب الD1 والD2 بعدها أجمعهم، لأنه يبي المسافة اللي قطعتها السيارة خلال 18 ثانية، فيبي المساحة الكلية. فإذا أنا أحتاج أني أمسح عشان أحل. لاحظ المستطيل هذا هو الطول، أما هذا هو العرض. مساحة المستطيل طول ضرب العرض، يصير تعكس فيما بينهم لأن الضرب عملية بدالية. طول على محور الصادات والعرض على محور السينات، 20 ضرب 10، الاريا اللي هي نفسها المسافة راح تعطيك 200 متر. نروح الحين على المسافة الثانية. المسافة الثانية اللي هي المثلث، هذه هي القاعدة، وهذا هو الارتفاع. فالمساحة الثانية اللي هي نفسها D2 نص القاعدة بالارتفاع. فالقاعدة دائما على المحور السيني والارتفاع على المحور الصادي، فنص تي. انتبه تي مو 18، راح ناخذ النهائي ونطرح منه الابتدائي، يعني 18 ناقص 10 راح يعطيك 8. 8 والفي اللي هي 20 راح يعطينا 80 متر.
وهذا منطقي أن تكون المساحة الأولى أكبر من المساحة الثانية، لأن نلاحظ في الرحلة الأولى كان يتحرك بسرعة ثابتة فيقطع مسافة أكبر، أما في الرحلة الثانية لاحظ أنه هو قاعد يضرب بريك، بالتالي راح يقطع مساحة ومسافة أقل.